حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا منيحين. اليوم معي ضيفه اللي هي بيلدا كريستيانو. مرحبا. بيلدا انا وياها عملنا فيديوهات من قبل وصارت مشكلة كثير كبيرة بيناتنا، بس الحمد لله انحلت وهلا نحن best friends الحمد لله. Sisters. Yeah, sisters, yeah. اليوم حبينا نعمل لكم تحدي واللي هو تحدي الميك اب، بس كان هي challenge makeup. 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 Challenge. فكرنا اول شيء نعمل ميك اب عادي، makeup tutorial عادي، بس بعدين حبينا نكون سوا وحبينا نعمل تحدي ميك اب مع بعض. التحدي رح يكون عبارة عن انا رح اعمل نص وشي اللي هو هون، وبرده رح تعمل النص الثاني اللي هو هون، وبالاخير رح نشوف مكياج مين رح يكون احلى. المنتجات اللي رح نستخدمها رح تكون من ماركة Sleek، لانه عن جد منتجاتها بتجنن بتجنن بتجنن. وطبعا رح نستخدم منتجات ثانية اللي هي الفراشي وشغلات ثانية ممكن ما تكون موجودة بهالعلبة. Vi börjar med foundation. Och den är från Smashbox. صايرة مثل المومياء after my use. Okay. يا 3 كيلو مكياج. Fan kolla. Fattar du vad jag sa? Ja, hon lägger hur mycket smink? 100 kilo. نستخدم ال contour واللي هو كمان من ماركة Sleek اللي فيه كل الألوان. Sminken är i sexan faktiskt. I sexan? Ja. Det är konstigt, jag vet. När jag började sminka mig när jag gick i åttan. Ja, men jag gick i sexan. Förra året och jag tar inte så mycket smink. Lite bara. Un poco lite. Un poco. Un poco. Hola, me llamo Bella. ¿Y tú? The Dolan Twins. احنا استخدمنا هذا اللون لانه حسيته اكثر شيء رح يناسب بشرتي، بس okay. رح نستخدم هاي المجموعة كمان اللي فيها ال highlighter، فيها highlighter وفيها blush وفيها contouring، so بتجنن عن جد كثير حلوة الوانها وكثير بسيطة، يعني فيني اخذها وين ما كان حتى بالشنطة بس. Contouring لانه لحتى يطلع احلى ويطلع انه هيك مبين اكثر. Oh, jag tog för mycket. Ta den här. Nej, jag får inte göra. Fan, ja. كمان رح تكون من نفس ال palette، بعشق هي ال palette. Highlighter بنفس ال palette لانه كله بمجموعة واحدة، okay. Wow بجنن هيك كده عم Jag ska. يلا. Jag med. Jag Hur säger man på spanska? Miedo? Nej, då är det... Tengo hambre. Tengo hambre, just det. Bara. Nu kan du Jag ser visa. ut som panda. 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 Hurra! Ho! Ho! I stop. Ha! People won't stop. Don't stop. Don't stop. N-n-n-n. Go crazy. Go freaky. Let go. Let go. Let go. هلا رح نحط ال eye shadow واللي هو الظل، وكمان رح نستخدم نفس الشركة ماركة Sleek. صح، هاي المجموعة من أكثر المجموعات اللي بعشقها لأنه ألوانها كلها تحسيها رمادية وذهبية، فكتير ألوان بتناسبني. وكل ثلاث مجموعات، فرح نشوف أي مجموعة رح نستخدمها. وأنا بظن إنه رح أستخدم هاي وهي. Vilken ska du använda då? Jag? Ja. Får se dem. هي رح تستخدم ثلاث الوان وانا رح استخدم هاللون الاثنين. So نشوي. هلا رح نستخدم ال primer اللي هو للعيون، رح يكون من Urban Decay. هسه وشي كلياته هيك عليه هيك طبقات مكياج، هيك طبقات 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 طبقات. So كثير عم بتضايق هلا. مرحبا، كيفكم؟ كمان بلش، وراح استخدم هي المجموعة. وراح اخذ هذا اللون لانه حسيته كثير لمع، وراح استخدم هذا اللون اللي هو بيكون جنبه بالضبط. اللون الغامق واللي هو باخر زاوية. هي عم بتقول Jag vet! Va? Får se. Blunda. Den här passar dig mer. هي عم تقول انه اللي الي صار احسن لانه بيناسبني اكثر. و nu så ska vi Mascara. حلوة. I'm sorry كثير لانه عم تشوفوا هالمناظر، بس هيك قصور الفيديو. Anyway، هلا رح نظبط حواجبي لانه انا بكره حواجبي كثير. Det ser inte ut så i verkligheten. Det är fint i verkligheten. Ja, ja, så fint är det. Kolla, ser ni? Vänta nu. نحن عندنا مجموعة كبيرة من الحمرات، ورح نعمل لعبة لأنه رح نختار ألوان، لأنه في كتير ألوان حلوة، so ما بنعرف أي لون رح نختار. بس هذا تخطيط للشفايف، وهي الحمراء. هاللون هن الألوان بصراحة محتارين أي لون نستخدم. هلا أنا بحب الألوان الكاشفة، بس ما بعرف يمكن بظن هي رح تختار لي لون غامق. so لعبة واللي هو رح نخبي ورح نختار لون ورح نشوف اي لون رح يطلع لنا، okay؟ اخذت هيك واحد وهي اخذت هيك شيء، فهلا رح نبدل بحيث انا كمان اخذ شيء مثل هاي وهي رح تاخذ واحد مثل هذا. so هن الالوان اللي طلعوا لي حلوين، انه ما بعرف cute. Let's start. Och nu ska jag köra. Ska jag se? Din var finare. Vänta. هلا خطر على بالي انه احط ظل تحت العين لانه كثير بتلبق لي هذا الشيء. اخذ هذا اللون البني وبس هيك مرقه من تحت العين، ان شاء الله يطلع حلو. Vänta. جنة جنة. Ge mig någon. خربطت. حطيت وقت اللي حطيت هون، ما بعرف حسيته طلع كثير بشع، بس هاد كان كل ال look. ان شاء الله تكونوا حبيتوا. Please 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 قولوا مين منا اللي فاز. هاي الجهة انا عملتها وهاي الجهة بيلدا عملتها، ف please حطوا مين طلع احلى، انا ولا هي بال look يعني. فكروا. My side was بجنن. Foundation blev jag bättre för att den ser lite mer flawless ut. Läppar var min färg, jag tyckte den var finare. Och ögon, nej faktiskt bådas. Din, den passar dina ögon mer. Jag vet. Ja, den passar dina ögon mer. إذا حبيتوا الفيديو حطوا له like وخلونا نوصلوا ل ska vi fråga om 50 000 likes. 50 50 50 50 50. إذا حبيتوا الفيديو حطوا له like وخلونا نوصل. إذا حبيتوا الفيديو خلونا نوصل ل 50,000 like لحتى ننزل فيديو جديد من نفس هالنوعية يعني. وتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي واللي هي انستغرام، سناب شات، فيسبوك، يوناو، كل هدول. وكمان تابعوا بيلدا على الانستغرام، رح يكون رابط اسمها، رابط رح يكون رابط صفحتها تحت بصندوق الوصف. استنوني واستنوني بفيديو بالفيديو جديد جديد. Oh my god، اي فنون. Personen. نحن بنحبكم بنحبكم كثير كثير. اسم ونحن ونحن ونحن. باي. الو كيفك؟ الحمد لله. وينك؟ وينك؟ ايش؟ علي بابا ليش؟ ليش؟ Nej, jag kan inte. Jo, kom igen! Jo, jag kan inte. Jo, du måste stänga av. Jo, stäng av kameran! Nej! Stäng av kameran. Nej.